رشدي. عالمي. ومنين جيتي يا السي العالمي؟ مدينة الدار البيضاء. مرحبا، شنو جبتي لينا معاك اليوم؟ جبت معايا هاد le tableau signé par l'artiste القلاوي. حسن القلاوي. نقدروا نشوفوا Bien certificat؟ sûr, bien sûr. شنو القصة ديالك معاه؟ القصة ديالي معاه هو ان الاب ديالي اللي كيجمع التحف الفنيه. واخا هو كيجمع التحف الفنيه، وانت كي جاك هاد الطابلو؟ واش الوليد ديالك عطاها لك تبيعو ولا انت يا ما عرفتش شريتيه من عنده ولا شنو؟ انا اثر الانتباه ديال البرنامج وقلت نجيبوا البرنامج، والحمد لله توفقت انني نشارك معكم ونجيبو على اساس باش ان شاء الله ناخذ فيه واحد la valeur اللي تستاهل القيمة ديالو. لا، ولكن ما جاوبتيش على السؤال. واش هو الوالد ديالك عطاها لك تبيعو؟ حيت قلت الوالد ديالك هو اللي تيجمع. Bien sûr، هو اللي عطاني بها. ما وعنده قدرش يجي بزاف معاك؟ منهم ولا هو اللي كاين؟ لا، الوحيد اللي عنده par peintre حسن القلاوي. D'accord. وهذا الفنان حسن القلاوي. هذا gouache ديال حسن القلاوي، هذا من عائلة gouache ارستقراطيه كبيرة في المغرب. يعني ملي كتقول gouache كتقول واحد التقنية ديال الصباغه ديال الماء فوق الكاغيط، ماشي فوق الثوب. ماشي فوق la toile. هذه voilà. Sur papier. وهذا الفنان هذا درتي شي بحث عليه؟ عرفتي شكون هو؟ واش مازال حي؟ واش مات؟ واش صراحة هو مات. هو هو كاين. كيجي من عائلة ارستقراطيه كبيره، وباه هو الباشا تهامي القلاوي ديال مراكش، والوالدة ديالو من عائلة عريقة في المغرب، وكان مولوع بالفن وبدا كيرسم، voilà. ولا يلا توفى هذه ماشي بزاف. واحد 4 سنين، 5 سنين واقيلا. وفنان عنده قيمه. عنده قيمة كبيره. الناس اللي كيفهموا في هذا الشيء ديال الالواح عنده قيمه. حسن القلاوي c'est un grand peintre. عنده قيمة وهاد مهمه. ال certificat ديال sa femme كريستين القلاوي. واخا Donc نشوف. Signé par كريستين القلاوي، c'est certificat حقيقية والطابلو حقيقي. وال certificat تيكون imprimé بحال هكا، ما تيكونش cartonné ولا شي حاجه؟ لا، تيكون بحال هكاك. و estampé باش لا. La signature, ça dépend. Ça dépend. كل كاينه ديال galerie، مثلا كاينه fondation. Galerie غادي ديروا لك بالكارتون و estampé plastifié، ولا ولا كانت غير la famille ولا كتكون la fondation غالبا ديال la famille. واخا نبداو. هذا الفنان كان مولوع بزاف بالخيل، واغلبيه ديال اللوحات معروف. ديالو فيهم الخيل وفيهم الفونتازيا، الفونتازيا التبوريده. التبوريدة. نقولوا حنايا. معروف هو بهذا الفن هذا. الخيل مربوط في نواصيها بداو الخيل. المزاد. يلا نبداو معاك. بدا 5000 درهم. 6000 درهم. 7000، 7000 درهم. 10000 درهم. 11000 درهم، اش بالك نزيدو نطلعو؟ يعني عارف شوية عندك دراهم. Bien sûr عندي دراهم. يلا 12000 درهم عندي، دير معايا اخر ثمن. بلاتي بلاتي. مزروبه مزروبه. ما هاد اللوحة جميلة وعندها هاد ال certificat اللي كتضمن بان ديال الفنان حسن القلاوي، لان هاد الفنان ملي توفى وخدا واحد القيمة مهمه، بزاف ديال الناس كيديروا les copies ديالو. Les faussaires. بزاف ديال les copies ديالو كيديروا في السوق، حيت دابا توفى وصل لواحد القيمة مهمه. وال certificat c'est la seule façon de الواحد يعرف. باش لا. يقدر واحد يشري مرتاح. وما كيتزوروش les certificats زعما؟ Certificat يمكن لك تزورها، ولكن ولكن هذه خاصك تكون حريفي وكتشري القلاوي وعارف Voilà. ال signature ديال مرتو وعارف الطابلو راه c'est ولا طابلو il suffit vrai. يكون عندك واحد certifié وتخرج على ال copie. لا، تيكون تصويره بالتصويره، ما يمكنلكش. ال certificat كتكون تكون بالتصويره بالتصويرة. بحال هذه. وال signature، شي signature وكاينه مكتوبة باليد. ال signature. هي غير la ال signature، signature هاي. مثلا التصويره. لا، التصويره وكتسيني بان هاد ما يمكنش الطابلو يكون هاد نفس الخط. التصويره هذه والحجم ديالو والتقنية باش مخدوم، وكتسيني بالتاريخ السيدة اللي عندها الحق على. L'expertise ديال اللي كيمكن لها ديال حسن. يلا، شحال؟ دير معايا اخر ثمن. انا غادي نعطيك 20000 درهم. 25000 درهم عندي. 25000 درهم، بارك الله. وكتقول ما كتفهمش في الطابلويات، عطيتي 25000 ايوا درهم. استفدنا، جينا نستافدوا، بانت لي القضية فيها. وبغيتي تديه لينا. يلا سيدي، 27000 درهم عندي. 30000 درهم. 35000 درهم. 37000 درهم عندي. 39000 درهم عندي. دير معايا اخر ثمن باش يلا نترزقوا فيه، الله يبقى لنا. لا. في بوتينه ماشي بوحدك، بلاتي بلاتي. 40، انتم على ما يهضروا هادو، 40000 درهم دير معايا اخر ثمن. ياك السي اديب، ياك السي اديب، حنا خصنا نشريوه باش نعاودوا نبيعوه. انا اللي شريته ب خلينا 40000 شوية درهم. بلاتي بلاتي بلاتي، انا ما قلت يخليكش. 42000 درهم. ما يمكنش. 42000. قولوا له ياك السي سالم، يلا يلا. انا يلا. ويا بجوج بيكم. يا. بجوج بيكم، انا بارك عليا ما نقدرش حيت ما يبقى ليش. ولا لا. لا. بوتينه شنو؟ 43000 درهم، يلا. كنطمح اكثر ان شاء الله. شوف، انا نعطيك اخر ثمن اللي غادي يمكن لي ناخذ به هذه اللوحة هذه الجميله، نعطيك 50000 درهم. ما الله. بقاش نزيد تاريخ، وانا ما غاديش نبيعها، غنخليها ليا شخصيا. راه استثمار هذا ديال 50000 درهم. لان انا عزيز عليا هذا الرسام بزاف وعندي لوحات ديالو déjà، فهمتي؟ الثمن الاخير. الثمن الاخير. انا ما نزيدش. انا ما نقدرش نزيد. انا تنزيد عليها بالعاني. دابا انا غتبيع ليا، تفضل. انا هو نقول لكم تبدا معايا. سمحوا لي بزاف. شنو؟ نقول لكم سمحوا لي بزاف. ما قنعتيش. يعني la valeur ديالو اكثر. اكثر. شكرا على الزيارة على كل حال، ومع الاسف احنا ما يمكنناش نعطيو فوق الثمن، لان احنا الى شرينا خصنا نعاود نبيعوه. يمكن واحد العشاق يعطيك مباشره، يعطيك اكثر. شكرا شكرا وشكراً. بزاف، شكرا لكم جميعا. مع بزاف. السلامه. شكرا. Merci beaucoup. مع السلامة. شكرا. وما ديتي إيه، السي سلمى، خليتيني ندي. بالنسبة للوحه الفنيه، انا عارف.